أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. الله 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 ما شاء الله. يا سلام. الله الله الله. سلم. يا سلام سلم. يا سلام سلم. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهو كده بقى. أولئك هم الراشدون. الله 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 ما شاء الله. فضلا من الله ونعمة. اللهم زد علينا من فضلك ونعمك يا رب. والله عليم حكيم. أحسن صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت بارك الله. بالا تشکر. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. قال رب اجعل لي آية. حسنين إذا أشبه با این صوت قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. الله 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 الله. فخرج على قومه من المحراب فخرج على قومه من المحراب أستاذ يا عيني. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا
الله الله الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. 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 الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. راس بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا عامل رحمن. حسين. عامل حسين. بسم الله يا سلام. الرحمن سلم. الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله يا سلام. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله يا سلام فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم.